محمد وآل محمد وتحنن علي برحمتك وامنن علي بإجابتك. اللهم املأ قلبي حبا لك وخشية منك وتصديقا لك وإيمانا بك وفرقا منك وشوقا إليك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حبب إلي لقاءك وأحبب لقائي واجعل لي في لقائك خير الرحمة والبركة وألحقني بالصالحين ولا تخزني مع الأشرار وألحقني بصالح من مضى واجعلني من صالح من بقي واختم لي عملي بأحسنه وخذ بي سبيل الصالحين وأعني على نفسي بما تعين به الصالحين على أنفسهم ولا تردني في شر استنقذتني منه يا رب العالمين. أسألك إيمانا لا أجل له دون لقائك تحييني عليه وتولني عليه وتوفني عليه إذا توفيتني وتبعثني عليه إذا بعثتني عليه وأبرئ قلبي من الرياء والسمعة والشك في دينك. اللهم أعطني نصرا في دينك وقوة على عبادتك وفهما في حكمك وكفلين من رحمتك وبيض وجهي بنورك واجعل غناي في نفسي واجعل رغبتي فيما عندك وتوفني في سبيلك على ملتك وملة رسولك صلواتك عليه وآله. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والجبن والبخل والغفلة والذلة والقسوة والعيلة والمسكنة وأعوذ بك من نفس لا تشبع وقلب لا يخشع ودعاء لا يسمع ومن صلاة لا ترفع ومن عمل لا ينفع. وأعيذ بك نفسي وأهلي وديني وذريتي من الشيطان الرجيم. اللهم إنه لن يجيرني منك أحد ولن أجد من دونك ملتحدا فلا تجعل أجلي في شيء من عقابك ولا تردني بهلكة ولا تردني بعذاب. أسألك الثبات على دينك والتصديق بكتابك واتباع سنة نبيك صلواتك عليه وآله. اللهم تقبل مني وأسألك أن تذكرني برحمتك ولا تذكرني بخطيئتي
فتقبل مني وزدني من فضلك وجزيل ما عندك، إني إليك راغب. وصل يا رب على محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره. وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها. وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن
علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. صدق الله العلي العظيم. محمد وآل محمد. 15% extra chips in Lay's rupees 70 and 100. Extra chips, extra joy. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. جل جلالك يا كريم أنت الكريم وأنت أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. أشهد أن محمد رسول اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن عليا ولي الله
أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين بالحق حجج الله صلوات الله عليهم أجمعين. حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات.
على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، لا إله. قد قامت الصلاة. سووا صفوفكم جزاكم الله خيرا. الله أكبر. النية تكبيرة الإحرام. الله